هو كرتون وقت المغامرة مجرد كرتون عادي ولا فيه أسرار مستخبية؟ السلام عليكم، عاملين ايه؟ الكرتون زمان كان بسيط وظريف، بس دلوقتي بقى مليان ألغاز ونظريات غريبة. وكرتون وقت المغامرة واحد من أكتر الكرتونات اللي ممكن تخليك تسأل نفسك، هل اللي بنشوفه مجرد قصة خيالية ولا فيه أسرار مستخبية؟ النهاردة هنتكلم عن 7 نظريات غريبة عن كرتون وقت المغامرة. في حاجات مرعبة وفي حاجات تخليك تبص للكرتون بشكل مختلف جدا. خليك معايا لاخر الفيديو ومتنساش اللايك والاشتراك لو حابب فيديوهات اكتر زي دي. اول واشهر نظريه بتقول ان كل الاحداث في الكرتون بتحصل بعد حرب نوويه دمرت العالم. طب عايزين ادله؟ صراحه الادلات كتير جدا. اول ادله، الارض في الكرتون شكلها مش طبيعي، في مساحات واسعه بايظه ومخلوقات متحوله كانهم ضحايا اشعاع النووي. غير كده في حلقات بتبين اطلال المدن القديمه زي ما شفنا في بعض المشاهد اللي فيها مباني مهدومه. كمان فين لما كان بيحاول يعرف اكتر عن العالم الماضي اكتشف اثار لحضاره بشريه قديمه، والعالم القديم كان شبه العالم بتاعنا. هل ممكن يكون الكرتون كله بيتكلم عن مستقبل الارض بعد كارثه ضخمه؟ دايما الكرتون بيأكد ان فين هو اخر انسان في الارض، بس هل ده حقيقة؟ في ادلة بتقول غير كده. في مشهد بيظهر فيه جماجم بشرية كأن في ناس كانوا عايشين واختفوا بطريقة غريبة. كمان في حلقة ظهر فيها ناس كانوا لابسين أقنعة وعايشين في مكان غريب. هل ممكن يكونوا بشر مستخبيين أو حتى مستعمرة بشرية تحت الأرض، وكأن البشرية لسه موجودة بس اختفت عن الأنظار، خايفين من اللي حصل في العالم؟ كلنا عارفين ان ملك الجليد شخصية مجنونة وبتمثل الخطر في الكرتون، بس الحقيقة انه مش شرير اصلا. التاج اللي بيلبسه هو السبب، فانه فقد عقله واتجنن. وهو اصلا كان انسان طبيعي، لكنه لما لبس التاج بدأ يسمع اصوات غريبة ويفقد عقله بالتدريج. التاج ده كان سلاح سحري قوي، لكنه دمر حياته وحوله للملك الجليدي اللي بنعرفه النهاردة. وللأسف هو فاكر انه لازم يكون عنده أميرة عشان يحس بالأمان، وده سبب تصرفاته الغريبة مع الأميرات. جيك عنده قدرات غريبة جدا، يقدر يتمدد ويغير شكله وحتى يتضاعف. ده مش شكل كلب طبيعي حتى لو كان في عالم خيالي. في نظرية بتقول ان جيك مش مجرد كلب، لكنه مخلوق سحري او حتى كائن فضائي. في حلقة من الحلقات اتكلموا عن ان الكائنات اللي زي جيك عندها اسرار خطيرة، ودي حاجة مش عادية. ممكن يكون جزء من تجربة علمية او حتى مخلوق من عالم تاني محدش يعرف الاجابة الحقيقة. أميرة العلكة شكلها لطيف طبعا، بس هل هي بريئة فعلا؟ أميرة العلكة مش مجرد أميرة عادية، دي شخصية ذكية جدا وعاشت لآلاف السنين. عندها قدرة على التحكم في الحياة وبتخلق كائنات عايشة زي أهل مملكة العلكة. يعني حرفيا كل الشخصيات اللي بتحكمهم هي اللي صنعتهم. وده يخلينا نسأل، هل ممكن يكون أميرة العلكة هي المسيطرة الحقيقية على المدينة؟ تخيل إنك عايش في عالم كله مصنوع من كائنات أنت اللي صانعها. هل ده يخليها بطلة ولا شريرة؟ الأرض شكلها مش طبيعي خالص. في حلقات كتير بتبين إن في بوابات لعالم تاني، شخصيات بتسافر عبر الزمن، وكواكب غريبة جدا. في مشهد مشهور في الكرتون بيجيب شكل الأرض من الفضاء، وكان واضح إن في جزء كبير مفقود وكأنها تعرضت لانفجار أو كارثة ضخمة. ده غير الشخصيات اللي بتيجي من عالم تاني زي بريزمو اللي بيتحكم في الأبعاد، وده بيأكد إن العالم مش مجرد مكان عادي، لكنه مليان أسرار وأبعاد غامضة. في آخر حلقات الكرتون القصة بتخلص، لكن بتسيب أسئلة من غير إجابة. في شخصيات جديدة بتظهر بشكل غريب، وفي من الشخصيات دي شبه فين وجيك، وكأن القصة بتتعاد مرة تانية. غير كده في تلميحات إن عالم المغامرة لسه مستمر، وإن في أسرار تانية لسه ما اتكشفتش. هل ده معناه إن في جزء جديد ممكن ينزل في المستقبل؟ ودي كانت 7 نظريات غريبة عن كرتون وقت المغامرة. ايه اكتر نظرية عجبتك؟ وهل عندك نظرية تانية ما اتكلمناش عنها؟ اكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك عشان عندي نظريات مرعبة وغريبة تانية جاية قريب جدا. وبس كده، سلام.